السلام عليكم، هذه رسالة لقناة الهداف. يا خويا، احنا ماذا بينا نشوفوا إعلام يكون نزيه، إعلام يكون محترف، إعلام يكشف ويفضح الفساد اللي راه صار في البطولة الجزائرية وخاصة المنتخب الوطني. والله لا حاجة مليحة وتشرف الإعلام الجزائري، وأنا واحد من الناس اللي ندعم هذا الإعلام. ولكن كاينه حاجة، مادام راكم وراهي في قلبي زعما باش نقولها لكم شحال من عام، كل خاطر نقول des vidéos ما نديرهاش، هذه خاطر لازم نديرها. هي فيكم حاجة ماهيش مليحة، انك تدي تسرق فيديو ماهوش ليك، مشيت اللي خدمتو، مشيت اللي ركبتو، مشيت اللي صورتو، تسرقوه وتحطو عندك في القناة وشغل تنسبه ليك انت باللي انت خدمته. كما اللي خاطر شفنا وقيلا في الديربي، كاين مناصر، كاين واحد المصورين هوات داروا هكا شغل صوروا مدرجات، مانيش craquage ولا الانصار كيف يحتفلوا، رحتوا ديتوهم بلا ما تذكروا المصدر. وانا شخصيا ديتو لي ذاك الفيديو تاع اللي خدمته تاع الديربي، ما نقولكش بلي ما احنا نقولوا انا تاني ما ديتهاش، انا تاني ديتها من المباراة، ولكن كانت عندي فكرة اني نلخص ذيك المباراة واش صرا. زعما هذا هو الديربي اللي راه ناض عليه ضجه اعلامية كبيرة. زعما التركيب تاعي، تركيب الفيديو انا درته. كيفاش في القناة تاعك دير صور من القنوات، دير صور تلفزيون جزائري وما ديرش تركيب الفيديو؟ قال ميتا رضوان اجل خشيت في الحصة تاعكم، درتو رضوان صح، اللوغو تاعي قعد، ولكن بعدها درتو نفس الفيديو بدون شعار. كيفاه؟ زعما شغل ما على باليش، واحد كي يتفرج يقول زعما انا ديت من عندكم، فاهم كيفاه؟ شغل انا درت اللوغو تاعي، لا. ولكن ولا علينا، ومداري كذلك تدولي من الفيديوهات من قبل، كنت نعمل احنا نقولوا نصور ونعمل فيديو لاعبين، وكنت ندير شعار ما يتحركش نقولوا fixe، تروحوا احنا نقول تحجبوه. راه كاين عندي فيديوهات اني مؤخرا تحجبوه. علاش؟ هذه الخدمة هي ماشي مليحة. قناة كي تكون محترفه تعمل احنا نقولوا باحترافيه وبنزاهه، وما عندهاش احنا نقولوا ما على باليش، احنا نقولوا ما تنحاز الفريق ولا ما باليش ولا تنحاز المناصر ولا مانيش عارف. حاجة مليحة اللي فيكم وعجبتني انكم راكم تتكلموا على الفساد. ماذا بينا تواصلوا كيما هاك، ولكن زيدوا صحوا هذه الحاجة اللي ماشي مليحة فيكم صحوها. كي تدي حاجة يا تستاذن من الشخص هذا ولا من هذا المصور، استاذن منه راح يمدها لك، باين راح يمدها لك بلا شعار بلا لوغو. ماذا بيه هو ثاني يعاون، كي قال لك يعاون ولد بلاده، ما هو وراه المشكل. بصح انك تديها تسرقها وتنسبها ليك ماهيش مليحة، هذه راهي عيب وماهوش احتراف، هذا ثاني راهو فساد وراهو انحراف. ان شاء الله برك تكونوا فهمتوا ال message، وهذا اللي كان في قلبي قلته. وماذا به الانسان ما يطبقش ديك المقولة تاع خدم يا الشاقي وكول يا المسرح، هذه ثاني ماهيش مليحة. حنا ان شاء الله نتمنوا تخدموا خدمة تكون حاجة تكون محترفه وتكونوا قدر المسؤولية، والله يوفق الجميع، والسلام عليكم.